فوالا كيما قلنا غنديرو هاد لامايل هادي. بالنسبه لهاد الفلاش راه ماشي بالضروره ديرو، غير هو كيسهل عليك. يعني راه تقدر مثلا الا بديتي ب اي ا او، يعني غتبدا ب اي ا او، ولكن اللي تيكونوا متعاكسين معاه غدير لهم ناقص، واللي معاها في نفس الصونس راه كدير لهم زائد. مثلا هنايا شنو هادي متعاكسه مع هذا، يعني غنديرو ناقص اي ا بي. هذا تا هو متعاكس مع هاد الاولى، تا هو غنديرو ناقص اي بي دي. هذا تا هو يعني عندو ميم السونس ديال هذا. الا لاحظتو راه الا دورناه غادي نلقاو عندو ميم السونس ديال هذا. دونك شنو غنديرو؟ زائد اه دي. اش غنديرو؟ كتساوي زيرو. فوالا دابا شنو غنديرو؟ شنو بغينا اي ا او، يعني هادشي غندو للجهه الاخرى. يعني اي ا او شحال غتساوي في هاد الحاله؟ غتساوي اي ا بي زائد اي بي دي ناقص اي اه دي، يعني غير ديت داكشي الجهه الاخرى. فوالا دابا غنديرو لابليكاسيون نيميريك. ها هما عندنا اي ا بي شحال؟ 10 باردون 8. اي ا بي راها 8. فوالا هنايا زائد اي بي دي شحال؟ اي بي دي 10 ناقص اي اه دي. اي اه دي شحال هي؟ ناقص 6. دونك ناقص مع ناقص غتولي زائد 6. اذا 8 زائد 10 اللي هي 18 زائد 6 اللي هي شحال؟ 24 فولت. فوالا هي هادي اي ا او. احنا دابا كالكيلينا اي ا او. دابا غندوزو للمايل الاخرى باش نكالكيليو طونسيون اخرى اللي ما عندناش. مثلا غادي شنو غنديرو نشوفوا هاد لامايل هادي. يعني غنقارنوها تاني مع لي دوني. اي او اف عندنا ولا ما عندناش؟ ما عندناش. عندنا اي او دي، عندنا اي دي اف عندنا. دونك شنو غنديرو؟ سي فاسيل. دابا نديرو تاني هاد لامايل هادي. دابا غندوزو لهاد لامايل. كيما قلنا الفلاش راه غير كيسهل عليك، تقدر ما ديروش كيما قلنا. يعني بديت بهادي مثلا، راه غادي نشوف اللي متعاكسين معاها غندير لهم ناقص، واللي معاها في نفس السونس كندير لهم زائد. الا بديت هادي حتى هي سي ميم شوز. غنبداو بهادي يعني اي او اف شحال اش غنديرو؟ هادي الا لاحظتو راه متعاكسه مع هادي في السونس الاولى هادي اللي بدينا بها. دونك شنو غنديرو؟ ناقص اي اه دي. هادي حتى هي متعاكسه معاها غنديرو ناقص اي دي اف. دونك كتساوي زيرو. دونك راه سالينا لا مايل. دونك شنو غنديرو دابا؟ اي او اف بغينا نكالكيلي. شنو اللي بغينا نكالكيليو؟ يعني ما عندناش اي او اف. دونك شنو غنديرو؟ داكشي غندو للجهه الاخرى. يعني غتساوي اي او دي زائد اي دي اف. هادي راه اف. فوالا دابا غنشوفو نديرو لابليكاسيون نيميريك. غنشوفو لي دوني. عندنا اي او دي شحال؟ اللي هي ناقص 6 زائد اي دي اف شحال؟ اللي هي 2. دونك شنو غنديرو؟ ناقص 6 زائد 2 شحال؟ اللي هي ناقص 4 فولت. دونك اي او اف كتساوي ناقص 4 فولت. فوالا ندوزو دابا نشوفو المايل الاخر حتى هي. نشوفو شنو اللي عندنا. اي بي سي عندنا، ها هي. اي بي دي عندنا، اي سي دي ما عندناش. دونك شنو غنديرو هاد لامايل هادي. فوالا شنو غنديرو؟ يعني غنديرو الا بدينا مثلا من ما بغات تبدا حتى باي سي دي. بدا بيا ماشي مشكل. نبداو مثلا باي سي دي. نوريكم واحد القضيه. يعني الا بدينا باي سي دي يعني شكون هما اللي معاها في نفس السونس؟ يعني هذا الا لاحظتي راه اي بي سي راه مع هاد اي بي سي في نفس السونس. دونك غنديرو زائد، يعني كنقارنوه مع الاولى. زائد اي بي سي، يعني هادي راه اي بي سي وهادي راه العكس ديالهم في السونس. يعني غنديرو ناقص اي بي دي كتساوي زيرو.
ولا كاين اللي غادي يمشي شنو غادي يدير، يعني هنا الا بغينا اي بي دي اش غنديرو، غندو داكشي الجهه الاخرى، يعني ولا ندو بي دي الجهه الاخرى غتساوي اي سي دي زائد اي بي سي. كاين اللي ما فهمنيش دونك غنديرو لا ميثود الاولى كما قلنا، يعني غادي نتبعوا هذه اللي مع هذا السونس، يعني اي بي دي هذه متعاكسه معها في السونس، يعني غنديرو ناقص اي بي سي. هذه حتى هي متعاكسه معها في السونس، يعني غنديرو ناقص، يعني اي سي دي متعاكسه غنديرو ناقص اي سي دي. ولا دينا هادو يعني تتساوي زيرو، ولا دينا هادو الجهه الاخرى يعني راه غادي تساوي اي بي دي كتساوي اي سي دي زائد اي بي سي، يعني غنرجعوا نفس الغيزلطه، يعني دونك راه سي ميم شوز. فوالا هنايا اي بي دي، يعني اي بي دي دونك دابا غنحسبوها. اي بي دي شحال كتساوي؟ اي سي دي كتساوي اي سي دي. اي سي دي عندنا في لي دوني باردون. هنا راه بغينا نكالكيليو اي سي دي، دونك شنو غنديرو؟ راه نفس يعني درنا لا لوا د مايل سواء يعني شنو غنديرو؟ غندو هاد اي سي دي الجهه الاخرى، يعني شحال غتساوي؟ هي اي سي دي كتساوي يعني دينا الجهه الاخرى غتساوي اي بي دي ناقص اي بي سي، يعني هادي شدينا دينا الجهه الاخرى وقلبناهم، يعني هادي ديناها الجهه اخرى، يعني غتساوي هي يعني اي سي دي ناقص اي سي دي دينا الجهه اخرى غتولي زائد اي سي دي. دونك اي سي دي شحال غتساوي؟ هي اي بي دي ناقص اي بي سي. وغنحسبوا اي بي دي شحال عندنا هي 10 و اي بي سي شحال عندنا هي 6، يعني غنديروا 10 ناقص 6 كتساوي 4 فولت. دونك اي سي دي شحال كتساوي؟ 4 فولت. دونك ندوزو للمايل الثانيه، ندوزو للمايل الرابعه باردون. شنو اللي بقى لينا؟ يعني هنا اي سي دي راه حسبناها، الا لاحظتوا راه اي سي دي يعني في هاد لا مايل هادي عندنا اي سي دي، يعني راه حسبناها. الا لاحظتوا هنايا اي سي دي، يعني الا درنا هاد لا مايل غنلقاو اي سي دي كتساوي اي سي دي، راه يعني داكشي راه منطقي. فوالا هنايا اي سي دي راه هي حسبناها، دونك راه سالينا دابا. دونك شنو غنديرو؟ غنحسبوا هادو 1 2 3 4 5، يعني هادوك لي طونسيون 6 7 8، ونشوفوا هنا شحال عندنا من طونسيون 1 2 3 4 5 6 7 8 9. الا لاحظتوا هادي راه حسبناها عاودنا جوج مرات، راه اي سي دي راه معاوده جوج مرات، دونك راه داكشي علاش هنا لقينا 8 و 9. فوالا اي سي دي راه معاوده جوج مرات، داكشي علاش. فوالا دابا غندوزو للسيركوي رقم 4. فوالا بالنسبه ليكزيرسيس 4 هو هذا عاود نقلتو. هنا قال لك كالكولي اي ا اي بي اي سي و اي دي. الا لاحظتوا يعني عطاك واحد كالكولي لا طونسيون في واحد البوان. الا لاحظتوا حنا قلنا بان لا طونسيون راه تكون معرفه على جوج ديال لي بوان، اذا هذه شنو غتكون؟ ما هي الا لو بوتونسييل. دونك هنايا راه قال كالكولي لي بوتونسييل اي ا و اي بي و اي سي و اي دي. دونك شنو غندير؟ الا لاحظتوا عاطيك يعني حنايا غنوريكم واحد القضيه، غنديروا واحد التذكير. يعني قلنا بان يعني الا بغينا نديرو لا طونسيون اي ا ام هي اي ا ناقص اي ام، يعني هذه خاصيه كنا شفناها، كنا تنعاودوها بزاف. يعني كنا شفناها في لي فيديو ملي كنا بدينا الكور. يعني هذه هي خاصيه، يعني قال لك لا طونسيون انتر جوج ديال لي بوين كنحترموا هاد يعني هاد الترتيب ديالهم. يعني اي ا ام كتساوي اي ا ناقص اي ام، يعني هذه راه لا طونسيون معرفه على جوج ديال لي بوين، اما هذه راه سيتان بوتونسييل. هذا هو سيتان بوتونسييل، يعني معرفه غير على بوين وحده. تنهضروا على بوتونسييل. ملي كنهضروا على جوج ديال لي بوين كنهضروا على لا طونسيون. لا طونسيون يعني سي لا ديفيرونس دو بوتونسييل، يعني الفرق ديال هاد الجهد هذا وهذا الجهد هذا. فوالا دابا اش غنديروا؟ الا لاحظتوا قال لك كالكيلي اي ا، يعني كالكيلي اي ا. دونك شنو غنديروا؟ الا لاحظتوا عندنا اي ام عندنا في المعطيات ها هي، وعندنا اي ا ام. كاين اللي غادي يقول لي ما عندناش اي ا ام، ولكن غنقول لك راه عندنا او. حنا كنعرفوا بان لا طونسيون او بورن ديال جيناتور هذه الا لاحظتوا راه لا طونسيون يعني هذه راه ايديال. يعني او كنعرفوا بان او يعني سي لا فورس الكتروموتريس
اوموجين مع لا طونسيون. الا لاحظتوا هادي راه يعني هذا راه جينيراتور ايديال، يعني في غير او. كون كانت ار راه كيتسمى غير هذا غنشوفوهم يعني لي جينيراتور غنشوفوهم من بعد. يعني دابا حنايا ما كيهموناش دابا الجينيراتور، خاصكم غير تعرفوا بان الجينيراتور ايديال ملي كتكون غير او، يعني راه او كتساوي لا طونسيون اسي بور ندير هاد لو جينيراتور، يعني او كتساوي اي ا ام. داكشي علاش ما عطاوهاش لك في المعطيات وعطاوك او، يعني او راه كتساوي اي ا ام، يعني كتساوي لا طونسيون او بور ديال داك الجينيراتور. فوالا دابا عندنا اي ا ام هي يعني هي او وبغينا ا، دونك شنو غنديرو؟ غادي ندو هذه الجهه الاخرى، يعني دابا اي ا الا بغينا شنو غنديرو؟ هي اي ا ام ناقص زائد اي ام، يعني اي ا ام زائد اي ام. يعني الا بغينا هادي يعني ندو هادي الجهه الاخرى، يعني غتولي اي ا شحال كتساوي؟ هي اي ا ام زائد اي ام. فوالا وعندنا اي ام كتساوي زيرو، هادي كتساوي زيرو، دونك غتمشي. دونك شحال كتساوي اي ا اللي هي اي ا ام اللي هي شحال؟ اللي هي او اللي هي شحال؟ اللي هي 12 فولت. فوالا حنا دابا كالكيلينا اي ا شحال كتساوي 12 فولت. ندوزو دابا ل اي بي. بالنسبه لاي بي حتى هي اللي بغنكالكيليوها سي ميم شوز. يعني اش غنديرو؟ غنديرو اي بي ام شحال كتساوي؟ هي اي بي ناقص اي ام، و اي ام قلنا تساوي زيرو، دونك هي اللي كتساوي اي بي. دونك اي بي راه هي، الا لاحظتوا اي بي راه هي اي بي ام، دونك اي بي ام شحال كتساوي؟ هي 8، دونك اي بي اللي هي 8 فولت. ندوزو لاي سي حتى هي. الوغ اي سي باش نكالكيليوها، يعني اي سي باش نكالكيليوها كنعرفوا حنا اي سي ام، يعني عندنا في المعطيات الا لاحظتوا يعني اي سي ام كنعرفوا بان لا طونسيون اسي بور ندير جوج ديال لي ديال او بور ندير واحد يعني واحد جوج ديال لي بوين، يعني لا طونسيون كتكون معرفه على جوج ديال لي بوين. دونك شنو غنديروا؟ هي لا سي لا ديفيرونس دو بوتونسييل ما بين هذوك جوج ديال لي بوين، يعني غنديروا اي سي ناقص اي ام، ولا نديروا في سي ناقص في ام، يعني لا لتر سوا نديروا اي ولا نديروا في راه سي ميم شوز. فوالا هنايا عطاوك اي راه غتخدم باي. فوالا هنايا اي سي ناقص اي ام، اي ام قلنا كتساوي زيرو توجور، دونك اي سي ام كتساوي اي سي، دونك اي سي شحال كتساوي؟ اي سي ام شحال عندنا؟ اي سي ام شحال كتساوي؟ اللي هي 6 فولت. احنا دابا كالكيلينا اي سي اللي هي 6. وبالنسبه لاي دي راه حتى هي سي ميم شوز، يعني دابا شنو غنديرو؟ يعني بغينا اي دي حتى هي سي ميم شوز، يعني غنديرو اي دي ام شحال غتساوي؟ اللي هي اي دي ناقص اي ام شحال كتساوي؟ يعني اي دي ناقص اي ام شحال كتساوي؟ اي دي شحال؟ اللي هي يعني حنا بغينا اي دي، اي ام عندنا كتساوي زيرو، اذا اي دي ولات كتساوي هي اي دي ام اللي شحال كتساوي؟ اي دي ام اللي هي 4 فولت، راه عندنا في المعطيات. فوالا دابا قال لك في لا دوزيام كيسيون غندوزو دابا لا دوزيام كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون قال لك ديدوير، بالنسبه لا دوزيام كيسيون قال لك ديدوير لي طونسيون اي ا بي و اي بي سي و اي سي دي. دونك باش نكالكيليو هاد لي طونسيون غادي نوريكم واحد لا ميثود حتى هي ساهله، يعني راه داكشي يعني نفس يعني كنابليكيو غير هادوك لي ريغل اللي عطيتكم، يعني كنابليكيو غير لي ريغل اللي عطيتكم. فوالا هنايا اي ا بي شحال غتساوي؟ شحال كتساوي؟ حنا كنعرفوا هي اي ا ناقص اي بي، وحنا راه ديجا يعني في لا بروميير كيسيون حسبنا اي ا و اي بي، دونك راه سي فاسيل دابا. تنظن ان الفكره اتضحت لكم. يعني اي ا شحال كتساوي؟ اللي هي 12، و اي بي اللي هي 8، يعني غنديروا 12 ناقص 8 اللي شحال كتساوي؟ باردون ندير 12 ناقص 8 اللي هي كتساوي 4 فولت. يعني ها اي ا بي حسبنا كتساوي 4 فولت. ندوزو دابا لاي بي سي. اي بي سي حتى هي كتساوي اي بي ناقص اي سي. اي بي شحال كتساوي؟ نرجعو ثاني هنايا، اي بي كتساوي 8 الا لاحظتوا، و اي سي كتساوي 6، دونك شنو غنديرو؟ 8 ناقص 6 شحال كتساوي؟ اللي هي 2 فولت. ندوزو دابا لاي سي دي. اي سي دي حتى هي راه لا ديفيرونس دو بوتونسيون انتر جوج ديال لي بوين، يعني راه اي سي ناقص اي دي. شحال كتساوي اي سي؟ غنرجعو لاي سي اللي هي شحال؟ اللي هي 6، و اي دي اللي هي 4، يعني 6 ناقص 4
اللي شحال كتساوي 2 فولت. فوالا بالنسبه لا سيونس بروشين يعني غنخرجوا غادي نصحوا هاد لي زيكزيرسيس تا هما. الا لاحظتوا هاد لي زيكزيرسيس راهم ساهلين، يعني حنا غنبداو شويه بشويه، يعني حنا راه ما يمكنش نبداو ديريكتومون في لي زيكزيرسيس تيكونوا فيهم واحد لا ديفيكولتي، وانما خاصنا نبداو شويه بشويه. المهم دابا في هاد لا سيونس هي انكم تكونوا ضبطتوا القواعد، يعني غير القواعد تكونوا ضبطتهم، يعني تعرفوا كيفاش تابليكيهم. يعني شويه بشويه غنبداو نزيدوا في الافكار. يعني كاين اللي غادي يبان ليه هادشي ساهل، راه الا لاحظتوا راه كيبان هادشي شويه ساهل، يعني راه ابليكاسيون ديريكت لي ريغل. يعني انا بغيتكم دابا تميتريزيو هذوك لي ريغل، يعني تولوا تابليكيهم، يعني ما تغلطوش فيهم. ثاني حاجه راه لي زيكزيرسيس راه كنديرهم بالتدرج، يعني غنديروا لي زيكزيرسيس ساهلين وغنبقاو شويه بشويه تنطلعوا في النيفو، ودوك لي زيكزيرسيس اللي تيبانوا لكم نتوما صعاب في يعني في البلايص اخرى غنديروا ما صعب منهم، ولكن ما غنديرهمش بالزربه. يعني راه خاصنا حتى نميتريزيو داكشي اللي ساهل، يعني راه غنبداو شويه بشويه باش داكشي اللي صعيب غيولي يجينا ساهل. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.